الشهر ديالها هذا ما كنعرفوهاش فوقاش غتولد، واش في الاول ديالو او في الوسط ديالو او في الاخر ديالو. ولهذا ولينا كنستعدوا الحويجات. خديت ليها شي جوج بيجامات زويونين سخان غلاض، ودابا ثاني خديت لها هادو شي شوية moyen ما سخانش بزاف، ياك الكولونات والبوديات ودوك الملابس الداخلية وهادي وهادي. ايه واش غنقول لكم الكبيدات، كنت كنتمنى بنتي تولد حدايا، ولكن قدر الله وما شاء فعل. كنتمنى لندى الله يعطيها وقفه سهلة والله يسهل عليها يا ربي دنيا واخره، الله يفكها على خير باذن الله. نهار غتخرج بنتي واخا غتكون والده، عاد غنديروا ليها النفاس ديالها، عاد غنديروا ليها الحنة ديالها، عاد غنديروا ليها السبوع، عاد غندير ليها كل شيء قسما بالله على حقه وطريقه. واخا هي غتكون فاتت المدة بشي شهرين ونص اولا 3 شهور.